Les équations du premier degré à une inconnue. المعادلات من الدرجة الأولى بمجهول واحد. Méthode de résolution d'une équation. طريقة حل المعادلة. طريقة تطبيقية. La méthode pratique. كنا شفنا في الفيديو السابق la méthode théorique. اليوم غادي نشوفوا la méthode pratique. الطريقة التطبيقية. Propriété 1. Lors des opérations d'addition et de soustraction, quand on passe un nombre de l'autre côté du symbole égal, on change son signe. بمعنى أن في واحد المعادلة ملي كيكون عندنا عملية ديال الجمع وديال الطرح، ملي كنبغيو نحولوا واحد العدد من طرف إلى آخر ضروري نغيروا الإشارة ديالو. بمعنى إذا كان موجب كيصبح سالب، إذا كان سالب كيصبح موجب. مثال: x ناقص 6 تساوي 5. كنكتبوا x تساوي 5 وكنحولوا 6 إلى الجهة الأخرى، إلى الطرف الآخر، l'autre côté. شنو كيوقع؟ الإشارة ديالها ناقص كتصبح زائد. Alors la solution de l'équation x est égal à 11, x تساوي 11. Deuxième exemple: 7x ناقص 6 تساوي زائد 6x زائد 4. نقوم بتحويل زائد 6x إلى اليسار ونغير الإشارة ديالها كتصبح ناقص 6x، ثم نأخذ ناقص 6 ونحولها إلى الطرف إلى اليمين فكيصبح الإشارة زائد 6. 7x ناقص 6x تساوي x، 4 زائد 6 تساوي 10. إذن حل المعادلة هو x يساوي 10. Propriété 2. Lors d'une multiplication, quand on passe un facteur de l'autre côté du symbole égal, on divise par ce nombre. بمعنى أن في واحد المعادلة ملي كيكون عندنا عملية الضرب، ملي كنحولوا ديك المعامل من طرف إلى طرف آخر كنقسموا على هذا العدد. Exemple: ناقص 6x تساوي 7. لتحويل المعامل ناقص 6 إلى الطرف الآخر نقسم عليه فيصبح عندنا لدينا x تساوي 7 على ناقص 6، ومنه حل المعادلة. La solution de l'équation est 7 sur moins 6. مثال آخر: 7x تساوي 13. إذا لتحويل 7 إلى الطرف الآخر نقسم عليه كتصبح لنا x كتساوي 13 تقسيم 7 أو 13 على 7. Propriété 3. Lors d'une division, quand on passe le dénominateur de l'autre côté du symbole égal, on multiplie par ce nombre. بمعنى أن في واحد المعادلة ملي كتكون عندنا عملية القسمة وكنبغيو نحولوا المقام من طرف إلى طرف آخر كنضربوا في هذا المقام. Exemple: مثال: x على 4 تساوي 5. إذا لتحويل العدد 4 لتحويل المقام إلى الطرف الآخر نضرب في 4. تصبح المعادلة x تساوي 5 في 4، x تساوي 20. مثال آخر: x على ناقص 6 تساوي 7. إذا لتحويل المقام ناقص 6 إلى الطرف الآخر نضرب في ناقص 6. تصبح المعادلة x تساوي 7 في ناقص 6، x تساوي 42. Cas particulier: équation avec dénominateur. حالة خاصة معادلة بمقامات. Méthode: pour résoudre une équation du premier degré à une inconnue avec dénominateur,
on met tous les termes sur le même dénominateur qu'on supprime ensuite. يعني ملي كتكون عندنا واحد المعادلة من الدرجة الأولى مكونة من عدة مقامات، باش نحلوها ضروري أول شيء نقوم به هو كنوحدوا المقامات كاملين ثم نشطب على المقامات. مثال x على 2 ناقص 3x زائد 1 على 4 تساوي 5. إذا المثال هو x على 2 ناقص 3x زائد 1 على 4 تساوي 5. أول شيء نقوم به هو نوحد المقام. المقام الموحد هو 4. بعد توحيد المقام تصبح المعادلة على شكل 2x على 4 ناقص 3x زائد 1 على 4 يساوي 20 على 4. نشطب على 4. تصبح المعادلة على شكل 2x ناقص 3x زائد 1 تساوي 20. واحد الملاحظة هامة، إذا كان كيسبق الكسر إشارة سالبة من الأحسن نعملو الأقواس بحال اللي عاملين في المثال حتى لا نرتكب خطأ. نتابع العملية، نحذف الأقواس فتصبح العملية 2x ناقص 3x ناقص 1 تساوي 20. ثم نحسب حل المعادلة هو x يساوي ناقص 21.